أرجمان عالم عليه الصلاة والسلام وكان في ندبة حديث أكان متتلوه أكان جدا نجاف رحمن ربي إسان الرهاجرات. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كلمتان خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان حبيبتان إلى الرحمن سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. جتشي كن هي كان ساكنة جتشي لما كما ربي تجالة طولا سبحانه وتعالى جتشي لما سن مالي يوكن جتن تاتن إثيرتن قاف دبة الرب الرتلافتو هنتات ثقيلتان في الميزان أكم ميزان الرتلفاتو هنتات وكذلك حبيبتان إلى الرحمن كما ربي إسنه يتم أكان جالة متوكا تاتي سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. يا أبو سفيش جتشفنا لما جتشم دقيقة هدو لستي فرط جتشتي كان لما جئي تدبر فرط ويا جماعات صلوا على النبي صلوات ربي وسلامه عليه هريو تنكي يوستي لجدنا ولم تقو سدن تقو الشر وإي في سنجش وربادا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.